السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. بالنسبة اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الجلبات اللي خدمناهم لل clients، وبطبيعة الحال كما عادة اللي شافت جلابته بالصحة والراحه، راه جلابتك كملات. اللي باقا ما شافت جلابته يعني راه باقا طور الانجاز، باقي خدامين فيها. هاد الفيديوهات هادو كيعجبوا بزاف ديال ال clients ديالي، كيقول لي حنا بغينا نشوفوا الجديد ديالك، شنو كتخدمي، الخياطة ديالك. بالنسبة لل clients تيقول لي صوري لنا جديداتنا ملي يكملوا باش نشوفوهم، راه كملوا نجيو ناخذوهم. هذا علاش كنصورهم. اما اللي ما صورتش جلابته ما تقلقش عليا، راه ماشي تنديرها زعما بالعاني، بالعكس على الوقت ما تيكونش، ولا كتجي كتلقيني انا يلاه صورت فيديو، يعني ما عنديش سلعه بزاف، كتلقاي كلشي يلاه خرج. هذا ما كان. وندوز اختي باش نبداو باول جلابه اللي هي هذه. هذه خيطات بحال شكل جلابتي اللي كانت عجباتكم، فكرتوني غنوريها لكم. بزاف تيقولوا لي من تصوري فيديو ورينا جلابتك، كيعجبونا جلابك، انا نوريها لكم. هذه بعدا ديال مولاتها، يمكن السيدة ديال عين الشق، شارع القدس، شي حاجة بحال هكا. ها هي اختي جليبه ديال الوالدة كملات مليفه والخديمه باليد. هادو كيقولوا لهم البريد وكاين اللي كيقول لهم الدويدات، بحال هكا كيجيو. شوفوا الخديمه كي دايرة، ال beige و marron، جات غزاله تبارك الله ما شاء الله. درنا لها الجويبات، بغات المراة بغات جويبات. وها هي اختي جليلبه بالصحة والراحة. نحطها هنا لي صورتها، نحطها لكم هنا نوريكم الجلابه ديالي. ها هي لقيتوها عندي هنا في المحل. ها هي الجلابه اللي ديالي انا خدمتها باللون، هي الخياطة ما بغاتش تدخل اللون الاخر، قالت لي ديري لون الجلابه. هذه هي جلابتي اللي كانت عجباتكم كاملين، درتها في مليفه الاولى. هادو اللي بحال هكا بحال جلابتي كيطلعوا 16 طالعين ثوب وخياطه، كتقولي قولي لنا الاثمنه. هذه كطلع 16000 ريال، 800 درهم، 80 اورو. ثوب وخياطه بالمليفه. بالكريب كطلع 700 درهم، 14000 ريال بالكريب، وبالمليفه 800 درهم، 16 حتى لتحت. هابطة كلها الخدمة باليد، مع هذا الخياطة اللي ماكينة، غير القطيب برشمه اللي ماكينة، الطريزه كاملة باليد. هذه جلابتي البنات. المهم اللي عجباتها شي حاجة تنقاد اختي هادشي، اللي عجباتها شي حاجة من هذا الفيديو ما عليك غير تسكريني وتصيفطيها ليا، قولي لي حنان بغيت بحالها في قياسي، اولا مثلا بغيتي تجيبي التويبات ديالك وتخيطيهم، جي مرحبا بك والف مرحبا. كنكون ديما في المحل من 3 حتى 8 العشية، ما عدا الحد هو اللي ما كنخدموش. صافي هادشي اللي كاين. عندك تويبات بغيتي تخيطيهم مرحبا، بغيتي كلشي من عندي توب وخياطه مرحبا. بالنسبة دابا غنكملوا الجبة ديال هذا ديال العروسة ديالنا. ها هي اختي جليليبتك، هي السيدة اللي في فرنسا يمكن ولا في ايطاليا، المهم اللي حاطه عندي جوج جليلبات ديال بنت عروسه. هي كملات راندا، شوفوا لي الخديمه راندا وتنبات. شافت موديل كان عندي مخدوم بحالو في لون اخر ودارتها في هاد اللوين اللي طلع غزال تبارك الله ما شاء الله. ها هي اختي جليلبه ديالك بالصحة والراحة. بقالنا ديال ماماك خدامين فيها حتى هي بالصحة والراحة. هذه حتى هي عروسه اخرى تبارك الله ما شاء الله، الله يكمل عليهم بخير يا ربي. هذه خدمناها بالقميص، هذه جابت هي التويبات، هي اللي جابت التواب وانا خدمت لها الخديمه، جات بحال هكا خدمة خفيفة simple، ما بغاتش داكشي مشارجي. والقميص ديالها كمية من الاخر، فتيحات في الجلابه باش هكا يبان منها القميص، جات غزاله تبارك الله ما شاء الله. بغات تلبس ديك الساعة تبان بالصحة والراحة. فين حطيناهم هنا؟ كاينه هذه ديال سيده من المكناس، ما عرفتش. المهم تشوفي جليليبتك غتعرفيها. ها هي اختي جلابه تبارك الله ما شاء الله، طلعت غزاله. درنا ليها موسلين في هذا الكراميل هذا، ولا هذا الكراميل كيمشي غزال مع الباج. الجلابه خدمناها اللون في اللون. هنايا فتيحات باش هكا يبان القميص، ضفيرة، عقيدات في الفتاحي باش هكا يبان منهم القميص. القميص مسدود ما كنديرش فيه الفتحة، كندير فتيحه غير في الجلابه صافي. جات غزاله تبارك الله ما شاء الله، كنتمنى تعجبك. بالصحة والراحه. ها هي الجلابه كامله. كاينه هادي الثوب ديال التويد، هادي حتى هي خدات الثوب من عندي والخياطه خيطاتها عندي، جات عندي المحل وخدات الثوب وخيطاتو بالصحة والراحه. ها هي جلابتك اختي كامله. بالنسبة للتويبات راه عندي تواب في المحل البنات، كاين حتى الجديد ديال هاد الموديل هذا غزال. هذا 3000 ريال الكوبو، 150 درهم الكوبو، 15 اورو. الناس ديال الاورو ديما ما كنساكمش. هادو 3000 ريال، غنحلهم لكم تشوفهم واعرين. بالنسبة اللي بغات تاخذ ثوب من عندي وتخيطو في بلاصة اخرى، جي مرحبا بك الف مرحبا. بغيتي تاخدي ثوب من عندي وتخيطيه عندي، مرحبا الف مرحبا. هادو عرفتي الا درتي لي عيس فيفا السوق تجي واعرة. شوفوا لي الترابي، هذا ترابي، شوف كي داير، عجبني هذا اللون. هذا قلنا 3000 ريال ثوب جديد، هذا غزال زوقتو زوين، راه ما غليتش بزاف. وعندنا القصبي ديالو، قصبي هذا قرب لكم مزيان باش تشوفوا الثوب وتعرفوا اين ثوب اللي كنهضر عليه. كاين القصبي وكاين هذا الكحل والموطارد، حتى هذا اللوين هذا زوين، هذا الكحل والموطارد ما كيديموطاش الصراحة. هادو كما قلت لكم راه حتى هما كاينين. وكان عندي حتى التويد، مبقاش عندي التويد، كله خدمته للبيع. المهم اللي خدمت شي حاجة للبيع راه كنشاركها معاكم. تبعت من المحل ما شفتوني ما شفتكم. هادشي اللي كاين. شوفوا واش كملنا حويجات الناس. حويجات المهم كاين هذا جوهره اللي خارجه دابا، دارتها بالراندا والتنبات، قفيطين جا غزال تبارك الله ما شاء الله. تا هو كيجيو فنيونين في اللبسه ديالو. هو اختي اللي شافتو هو قفطان كامل، صحة وراحة. كاين هذا باقي ليا التنبات ديالو، قفطان غزال طلع واعر، هذا حمقني. هذا مين نكملو غادي نصور لكم في انستغرام تشوفوه ملبوس، حيت باقي فيه التنبات في الرشيمه ديالو. صافي اللي كان صافي كملنا حويجات ديال ماليهم، داكشي اللي كان باقي ليا كملته. وبصحه والراحة الناس اللي شافوا جليباتهم كاملين، اللي باقا راه قريبه توجد، واللي يلاه حطات راه حنا خدامين. وهادشي اللي كاين، وشكرا لكم بزاف. اللي بغات تجي المحل في مدينة كازا في حي مولاي رشيد، الاقامات ديال البيضاء مقابله مع مدرسه الترمذي. الوقت اللي كنكون انا في المحل من 3 حتى 8 العشية دائما في المحل. هادشي اللي كاين ما عدا الحد اللي ما تنخدموش. وشكرا لكم بزاف اللي يخطيكم عليا، وشكرا على ميساجاتكم الزوينين.